بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسلام. كل عام وانتم طيبين وعاد عليكم الايام بخير. النهارده بقى الخميس كده اهوت، معانا لحمة شيء هنحطه في البطاطس، شيء كده هنحطه في البطاطس اهيت. شوفوا عاملة ازاي مغسولة وزي العسل فل كده. وشيء هنحط البصل اهوت اهو. تعالوا بقى معانا كده هنحط الديك اهو كده اهوت معانا اهو. نفتح الشفاط والزور ده هحشيه الوقت اهو. ومعانا الرقبة اهيت، ومعانا الرجول بتاعت الديك دي وبتاعت الفراخ اهو. دي كلها لسه بقى دمت نصها هنحطها هنا في قلب البطاطس وهنسيبها. تعالوا كده معانا بنخرط البصل اهي على الديك الحلو دي عشان حمامها ده طالب شرب. هنعمل في الفرن كده صينية بطاطس بالفراخ، وهنحط برضو بهارات، وهنحط حاجتنا. حطينا طماطم اهيت، حبة ملح هما وبهارات كمون، كده حبة ورق لورا اهو، حبهان ومستكة بكله، حبة فلفل اسمر اهو. كده حطينا 3 انواع من البهارات. وهنحط برضو حبة ملح صغيرين كده اهو، زي بردك ما نحط هنا هنحط هنا اهوت، عشان برضو الزفر اللي هنحطه فيها. كده مش هحط لها زيت ولا سمنه لان فيها دهن من تحت بتاع الديك. هدي النار دي شوفوا الدهن عامل ازاي، الدهن عامل ازاي على البطاطس اهو. في دهن هنا، لكن دوت هنغسله كده وهنحط عليه شويه رز وبهارات كده وهنحطه في جنب الفرن. دي كمان نفسناها بالبطاطس اهي. اهي عشان مفيش حاجه غسله ايديا اصلا، مش فيها اي حاجه، نظيفه. هنديها غلوه على البوتاجاز. تعالوا كده معانا هنديها غلوه كده اهو. النار ضعيفه اهي، هنسيبها كده على البوتاجاز تاخد لها غلوه، وهولع الفرن ونحطها في الفرن. وطبعا الزفر ده اهوت هغطشته في الغطا بتاعه وهنغطيه فيه. في ناس بتعملها في صودا، في ناس بتعملها في صودا. اللي عندهم الصودا الفلاحي، لكن احنا ما عندناش صودا فلاحي هنا. كده الذرة اهو. حطيت نص وبقت كويس.
الزور اصلا عامل زي زور البط، بوجع من تحت. هنحشيه. شوفي مين اللي بيخبط كده. هو شوفوا الزور الديك اللي هو ده اهو كده. هنحط شويه ميه بس دلوقتي افتح كده. بنزود الديك اهو. هنجيب كمان حبة مية كده. محمد سليم الدرس. كده اهو. بيستووا في ثانية، ما بياخدش غلو. نحط العمط عشان هنزود البطاطس شرب، مش هزودها ميه. كده بقى نولع الفرنة. الغاز غليت اهيت. هولع الفرن في البوتاجاز كده من تحت وهنشغلها معاكم. في قلب فرن البوتاجاز بعد ما خدت غلو كده بقى هنسيبها حبه كده لعدد الشوربه، هنزودها شوربه. كده اهوت بنزودها شوربه اهي. اوبا كده اهو. شفتوا عامل ازاي؟ كده بقى هنزجها الجول كده. زجناها اهي. هنقفلها على الفرن. ودي كمان اهي. شوفوا عامله ازاي؟ بيغلى اهو. شوفوا الجمال والحلاوه. كده حته كله على حبه زيت وهنحمل شويه ونسيب شويه. بعد ما غسلناه وضبناه كده اهو. اهو الزبال استوى اهو. طعمه ازاي من تحت برضه اهو. شوفوا بتغلي ازاي اهو. وطي ايدك وقعدي. وطي ايدك كده على السجاد اللي فوق اهو. خف على التلفزيون، خف عليا. بيغلي كله اهو. شوفوا الحلاوه اهي. والرز اهوت. كده الرز اهو. العيال راحوا الدرس. نحط شوية ملح كده.
اهو. شوفوا عاوزنا تاني بنحط اهوت طبق الرز اللي عندنا عشان مش يبقى ولا ناشف ولا يبقى طري. انا عمري ما عملت رز على فكره مطبوخ ولا معجون والله. لانهم هياكلوا عليه بتاع شوربه وبطاطس وكده 100 100. اغطي عليه بقى واسيبه كده. بقى الزفر اهو استوى اهوت. عامل ازاي؟ تعالوا بقى هنشيله كده مع بعضنا ولا هنقلبه عشان ياخد غلوتين من تحت كده من الصدر. شوفوا ايوه كده قلبناه وسيبناه. هنغطي بقى عليه ياخد غلوه كمان وخلاص. تعالوا نشوف من تحت اهي استوت اهيت عامله ازاي. شوفوا الحلاوه كده. بقى هنطلع الديك اهو ولا الزور اللي انحشى دي هنطلعه. وحمد عايزه بقى متقطع. زوجي عايزه متقطع. عايزه متقطع ومتحمر عشان يبقى ناشف. شوفوا الشوربه بتاعته عامله ازاي. عسل عسل كده. والبطاطس اهيت كده استوت. بقى هندفع عليه طفينا كده عليه. والرز معانا اهو ما بيرجموش كده استوى اهو. مهدينا عليه خالص. شوفوا عامل ازاي. استوت اهيت. شوفوا عامله ازاي. هات كلها مشمشه ببعضها اهي ومجمده. انا مش هطلعها هسيبها بقى قلب الفرن برضو زي ما هي كده اهوت. اخد الصودا بتاعها دي كده. بستخدم الديك اهو عشان حماده عايزه ناشف. احنا عايزينه متحمر ناشف كده اهوت. والذره اهو بتاع الديك بنحشيه. هيطلع من حد مروه بنت كده. الرز بتاعنا اهو عامل ازاي. اهوت انا يا نوس كاميرا ايه. احط دول كمان اهو معاهم اهو. هنعمل بقى شوربه طبق شوربه حلو كده. اكل حلو. عايزين نعمل الشوربه حلوه. الاسئله ولا تغلي برضه. كده الفيديو بتاعنا اهوت. يا رب يعجبكم ونور رضاكم. ما تنسوش بقى كده لو عجبكم لايك واشتراك منكم حلو على الاكل الحلو. دي الديك ودي الفراخ البيضه احنا كنا عاملينها بقلب بطاطس. ودي الشوربه والبطاطس اهيت اهي. شوفوا عامله ازاي. شوفوا الجمال اهي. شوفوا كده. بقى ارصها على الصينيه واوريكم. كده اهوت بعد ما رصيناها على الصينيه اهو. لايك بقى منكم كده حلو بقى كده وكومنت حلو واشتراك منكم حلو كده زيكم يا ناس يا عسل. اشوفكم على فيديو احسن من كده. استنوني في كل جديد.